السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معي لكم اليوم هدية مميزة لجميع عشاق المونتاج. إنها تجميعية مؤثرات صوتية يابانية تستخدم بكثرة في الإعلانات، الإنمي وحتى البرامج التلفزيونية والمسلسلات. هذه المؤثرات تضيف لمسة احترافية لأي مشروع، فهي تعزز التجربة السمعية والبصرية وتجعل الفيديو أكثر حيوية وتفاعل. سواء كنت ستستخدمها للانتقالات، تحريك النصوص أو العناوين، فسوف تجدها مفيدة ومناسبة لأي مشروع جديد. وللعلم فإن الأصوات بصيغة واو غير مضغوطة، مما يسمح باستخدامها داخل أي برنامج تحرير فيديو بدون أي بطء أو تأخير، عكس الصيغ الأخرى التي قد تعاني مع البرامج كلما كثر استخدامها. وبدون أي إطالة أكثر، فروابط التحميل موجودة في الوصف أسفل الفيديو، فقط تأكد من دعم القناة بالاشتراك. والآن أترككم للاستماع ومعاينة بعض محتويات هذه التجميعية.